Hast du dich dann wieder? Allein! Erhard! Hage mal gucken. Der Kinder hat alles schon zu viel gesehen. Bulubi. Ibn Khayyam die alle nafsu 100,000 جنيه كان شرط جزائي. وايه الشرق الغزائي ده؟ شرق ايه يا حاج وانا جاي اشيل لك البواسير. ابو فاز يا ابو ما كنت 30 سنة. 30 انت بتعيرنا ولا ايه يا ابو الحاج؟ ونطلع سلام نسعد الوفاء. روح يا وتعال بسرعة. جراحة ماتت. ايه يا لام؟ في انتوا قاعدين ساكتين ليه؟ انتوا جايين فرح واحد محروق؟ هيقصوا ايوه وقفني وانا راح جنبك. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، عايز تتعالج ويجي لنا. ابراكك ابراكك وحلبتك قضيه انت وهي متلبسين. متلبسين ليه؟ شايفها واقفه معايا بقى مش لوم هرج. احنا تلفزيون. انت يا استاذ حمدي بتاع العمره يا ست ما تخليش اتغمى عليك. تغمى على مين يا ابني؟ الكذب يا عم. Da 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 da.